وهنا انا غادي نخوي حريره معاكم. واخيرا هانتوما كيف ما شفتوا. السلام عليكم الحباب، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير. اليوم غادي نبدا معكم حريرتي. هنا عندي مطيشه اللي طايبه ومطحونه، هنا عندي العظيمات، هنا عندي الكرافس وهاد الجديرات، هنا عندي الخميره البلدية ديال القمح، هنا عندي الحمص، هنا عندي البصيله، هنا عندي قزبر المعدنوس، وهنا عندي دس ها هو، وهنا عندي الشعرية، وهنا في العطريه ديالتي عندي خرقوم عرق، عندي مليحة، وعندي شوية ديال القرفه، طريقه ديال القرفه اللي عندي ها هما هنا. وهنا غادي ان شاء الله غادي نبدا بسم الله. مطيشه، وغادي نرمي الكرافس، القزبر المعدنوس، نرمي البصيله، نرمي الحميمصات، نرمي العديسه. وهنا غادي نرمي هاد راه فيهم المخيخات، وغادي ندير هاد العطيريه. السمن ما درتوش، انا كندير السمن ولكن بلاتي شوية على ما نردها في الكوكوط. هذا طريقه تاع الزويته. غادي ندورها بديك الخميره البلدية ونرمي شوية الشعرية. وهنا الحباب كيف ما شفتوا راني خويت هنايا التدويره ديالتي ديال الحريره، غادي نزيد عليها شوية الشعرية، شوية ديال السمن. هذه هي الحريره ديالي كيف ما شفتوا. وهنا انا غادي نخوي الحريره معاكم، وهذا هو العظيمات ديالي اللي شاركت معاكم. واخيرا هانتوما كيف ما شفتوا، اللي كياكل الليدام وكياكل المخاخ ها هو، يا وصحتكم وراحتكم. الى فيديو اخر ان شاء الله.